mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous expliquer une leçon des figures de style. كيف ما كتعرفوا بأن هاد لا leçon هادي خاصة بلي élèves ديال tronc commun 5e année، خاصة بلي élèves ديال الأولى بكالوريا، الناس اللي عندهم لو ريجيونال، وهاد لو كور هذا كيتحط بزاف في ليكزامان ريجيونال. الوغ في هاد لا سيونس هادي غنحاول أنني نفاسيليتي ما أمكن باش كلشي يفهم إن شاء الله دي فيغور دو ستيل ويميز ما بين figure et une autre. Donc, une figure de style, comme définition c'est un procédé linguistique qui nous permet de convaincre et de mieux toucher l'interlocuteur. Donc, هما واحد les procédés كنستعملوهم في اللغة الفرنسية باش نأثروا باش نقنعوا أكثر الشخص اللي كنتكلموا معاه يعني l'interlocuteur. هاد les figures de style bien sûr فيهم des catégories فيهم أصناف. غنبداو بالكاتيجوري المهمه بزاف الاولى. دونك لا بروميير كاتيجوري سو سون لي فيغور دانالوجي. شنو كنقصدوا بانالوجي؟ انالوجي نورمالمون لو سينونيم ديالها سي لا ريسومبلونس. دونك هاد لي فيغور دو ستيل هادو ديال النوع الاول الدور ديالهم كيكون هو التقريب ما بين جوج ديال العناصر حسب الصفه ديال الطرفين اولا تشبيه شي نورمالمون شي صفه ما بين الطرفين. Alors, la première figure de la catégorie, c'est la comparaison. La comparaison, en arabe, c'est le tshbih. Donc, la comparaison, elle rapproche deux éléments. Donc, tu essaies de تقرب جوج ديال العناصر pour dégager la ressemblance باش يكون واحد النوع ديال التشبيه بين هاد الطرفين هادو. Comme exemple, باش تفهموا أكثر، Ali écrit comme le professeur. خصني نعرف بأن la comparaison ديما كنلقى في لا فراز ديالي جوج ديال لي éléments. Le premier élément كنسميو le comparé هو المشبه. Deuxième élément c'est le comparant هو المشبه به. وديما كنلقاو au milieu واحد l'outil de comparaison واحد الأداة ديال التشبيه. بيان سور ما كتكونش كوم هي اللي كتكون بزاف. نقدروا نلقاو un verbe اللي هو le verbe ressembler conjugué au milieu. نقدروا نلقاو pareil à نقدروا نلقاو ainsi que etc. هو des moyens كيكونوا au milieu. يعني باش نعرف لا كومباريزون يكفي انني نحفظ هاد لي مويان. الوغ في هاد المثال هذا شبهت ليكريتور دو علي بليكريتور دو بروفيسور. يعني بغيت نقول لك بان علي الكتابه ديالو ليكريتور ديالو بحالها بحال ديال لو بروفيسور. دونك هادشي اللي كيخص لا كومباريزون. نشوفوا دابا لا دوزيام فيغور دو ستيل اللي هي لا ميتافور. لا ميتافور الا فهمت لا كومباريزون لا ميتافور غتجيني سهله. لا ميتافور اون عربي هي الاستعاره. Donc c'est une comparaison هي تشبيه sans outil بدون أداة. يعني ما كتكونش هاد comme ولا pareil à ولا ainsi que etc. Donc c'est une comparaison sans outil. ناخذ واحد المثال le soif. Donc voilà le comparé. Voilà le comparant. Donc يكون عندنا le comparé le comparant وما كايناش داك الأداة ديال التشبيه au milieu. Donc le soif est un esclave nu. Voilà, donc هنا المعنى ديال هاد لا فراز هذا واحد المعنى مجازي. نشوفوا لا troisième figure de style اللي هي لا personnification. La personnification en arabe هو التشخيص. C'est le fait de donner des caractères de quelque chose animé. يعني شنو هو التشخيص؟ هو انني كنعطي واحد الميزات ولا واحد الاوصاف ديال شي حاجه ديال الانسان لشي حاجه اللي غير الانسان non animé. Par exemple, le métro. شي حاجه اللي non animé. Vomit les passagers. Donc le métro vomit les passagers. Le verbe vomir ما كيتستعملش مع le métro. كيتستعمل نورمالمون مع شي حاجه اللي كتكون animé بالنسبه للانسان. كنقولوا باغ اكزومبل ان être humain qui vomit. يعني الانسان هو اللي كيسقيا. ما كنقولوش بان لو ميترو هو اللي هنا يعني بحال بغينا نقولوا بان لو ميترو يعني هبطوا منه لي باساجي يعني المسافرين اللي كانوا راكبين فيه. Maintenant mes chers élèves, on va passer à la deuxième catégorie, les figures d'insistance. وعندهم سميه اخرى اللي هي les figures d'amplification. يعني هما واحد لي فيغور اللي كنستعملوهم باش نكبروا اولا نضخموا اكسيتيرا ديال التضخيم. La première figure في هذا الصنف هذا c'est l'hyperbole. Parmi normalement les figures de style اللي كنلقاوهم بزاف في التمارين. L'hyperbole en arabe هي المبالغه. Alors c'est le fait d'exagérer. هو فاش كتبغي تعبر على شي حاجه بالمبالغه. Comme exemple, je meurs de soif.
باغ اكزومبل ملي كيكون فيك العطش ولا فيك الجوع وكتبغي تبين ان راه فيك الجوع بزاف دونك كتحاول تستعمل شويه ديال ليكزاجيراسيون دونك انا كنقول لك جو مور دو سوف يعني كنموت بالعطش انت ما متي ما حتى شي حاجه دونك سي اون نورمالمون فورمول ديكزاجيراسيون. Maintenant, on va expliquer la gradation. شنو كنقصدوا بلا gradation? C'est une énumération. شنو كنقصدوا بالénumération? L'énumération هي فاش كنبغي نذكر لك بزاف ديال الامور وفاش كنبغي انيميري نورمالمون كندير ليليمون الاول فيرغول دوزيام اليمون فيرغول troisième اليمون فيرغول وفي الاخر كندير اي وعاد كندير لو ديرني اليمون سي l'énumération. دونك هي واحد l'énumération دو تيرم ديال شي كلمات يقدروا يكونوا دي فيرب دي adjectifs دي نون organisé de façon donc يكونوا منظمين بواحد الطريقه يا اما croissante comme ça يعني تزايديا او لا décroissante يعني تنازليا. عندنا واحد جوج ديال لي زيكزومبل غنشرحهم وغتبان لكم لا غراداسيون مزيان. كنلاحظ بان عندي 10,20,1000 دونك هنا ذكرت لك ثلاثه ديال الاعداد دونك هنا كاينه انيميراسيون الا لقيت فيها د لا مانيير كرواسون ديكرواسون غنسميها غراداسيون. كنلاحظ بان 10 10 20 20 1000 1000 دونك هنا مشينا في واحد لا فاصون اللي هي كرواسونت. قلت لك بان في الاول كانوا 10 في الثاني ولاو 20 في التالي ولاو 1000 ديال لي سولدا ديال واحد الجنود ابارور ظهروا. الا بغيت ندير العكس هنا ديكرواسونت غنبداو غنقولوا 1000 20 10 سولدا ابارور هنا غتولي لا غراداسيون هنا ديكرواسونت. il mange dévore avale donc c'est une énumération ولكن عندنا هنا نورمالمون في واحد المنحى معين قلت لك هنا il mange كياكل il dévore كيفترس il avale كيبتلع دونك هنا غاديه الامور وكتطور في واحد المنحى معين دونك هاد الحاله هادي كتسمى لا غراداسيون. Maintenant on va expliquer normalement la figure la plus facile اللي كاينه في لو كور اللي هي لا ريبيتيسيون. لا ريبيتيسيون هو التكرار. فاش كنقرا واحد لا فراز ولا واحد ليكسبرسيون كنلقى واحد لو مو كي سو ريبيت دو فوا تخوا فوا دونك في هاد الحاله كنقولوا راه عندنا تكرار ريبيتيسيون سي ريبيتي بلوزيور فوا لو ميم مو يعني كلمه نفس الكلمه كتبقى تتعاود. il va à l'école et il a rencontré dans cette école ses amis. كنلاحظ بان هنا عندنا à l'école dans cette école donc il s'agit de la répétition. Maintenant on va voir l'énumération. L'énumération شرحناها c'est énumérer plusieurs choses هي فاش كنبغي نذكر بزاف ديال الاشياء. Par exemple une personne par exemple il prit comme moyen de transport خدا في الاول un train un bateau et à la fin une voiture donc هذه كتسمى une énumération. La dernière figure de style بالنسبه لهاد لا كاتيجوري c'est l'anaphore. L'anaphore c'est une répétition حتى هي تكرار mais d'un mot ديال كلمه وحده en tête de phrase كتكون في البدايه ديال الجمله دونك كيكون عندنا دي فراز وكتكون في البدايه ديال كل جمله واحد الكلمه كتكرر. الا كانت عندنا هذه الحاله هذه كنسميها une anaphore. Donc comme exemple كنلاحظ بان هاد لا بروميير ولا فراز 2 عندنا باري باري en tête de chaque phrase. في هذه الحاله هذه واخا ما نفهمش لا فراز غنقول il s'agit de l'anaphore. Donc Paris la ville de lumière. Donc Paris هي مدينه الانوار. Paris la capitale de France ou bien la capitale française هي العاصمه الفرنسيه. دونك الا كان عندنا واحد لو مو كي سو ريبيت وكيكون اون تيت دو فراز كنسميو بان في هذه الحاله هنا عندنا لانافور. دونك مي شيغ زاليف بقاو لنا كيلكو فيغور دو ستيل اللي غنشرحوهم دونك نتلاقاو في لا بارتي 2 باش نكملوا الدرس ديالنا. Mes chers élèves, on va passer pour expliquer la troisième catégorie. Ce sont les figures d'opposition. Donc, on a des figures, les dors dialhom ou l'opposition. L'opposition, c'est le contraire, c'est dire le contraire. Bon, il y a l'antiphrase et l'antithèse. Donc, je nous calque l'antiphrase. Elle exprime une idée par son contraire, dans une intention ironique. Alors, كنعبروا على واحد الفكرة معينة بلو كونترير ديالها بالمقابل ديالها وفي هذا الكونتكست هذا السياق هذا كيكون ايرونيك كيكون فيه نوع من السخرية. باغ اكزومبل tu as eu un zéro en français شي واحد جاب صفر مثلا في واحد المادة كنقول له جبتي صفر في هذه المادة très bien bravo continue comme ça
فيليسيتاسيون هو جاب زيرو انت كتقول له كنهنئك، يعني كتوصل له واحد الفكره باش بالضد ديالها بالمقابل ديالها. دونك في هذه الحاله كنقولوا il s'agit de l'antiphrase. Alors maintenant on va voir l'antithèse. L'antithèse c'est une figure de style. Le rôle ديالها c'est opposer deux termes. دونك يكون عندنا في الجمله جوج ديال الكلمات opposé، جوج كلمات مضادين، كلمه ضد ديال الاخرى، ou deux ensembles de termes، ولا كيكونوا جوج مجموعات ديال الكلمات مضادين. باغ اكزومبل هنا كنلاحظ بان عندي جوج كلمات اللي هما نورمالمون دي زونطونيم يعني الضاد. Nous avons le paradis et l'enfer. Nous avons le paradis, le Jannah, l'enfer c'est Jahannam. Alors on dit ici c'était le paradis, ailleurs l'enfer. Donc le paradis et l'enfer هما deux termes opposés. Donc في هذه الحالة كنقولوا بأن il s'agit de l'antithèse. Maintenant mes chers élèves, on va passer donc à la dernière catégorie des figures de remplacement. Donc des figures la métonymie et la périphrase هما deux figures les دور ديالهم le remplacement يعني التعويض ديال شي كلمه او ديال شي شيء معين. دونك شنو كنقصدوا بلا métonymie؟ c'est remplacer un mot par un autre selon un lien logique. Donc كنعوضوا شي كلمه في لا phrase بشي حاجه اخرى كتكون متعلقه بها. Par exemple, je viens de lire un Zola. عاد قريت ان زولا. زولا سي لو نون دان اكريفان، اسم كاتب. واش انت غادي تقرا كاتب؟ نو. هنا لا، هنا شنو بغيتي تقول؟ بغيتي تقول جو فيان دو لير ان لير ou bien un livre pardon écrit par Zola، يعني قريت واحد الكتاب ديال زولا. باغ اكزومبل كاين ان اكزومبل اخر، جو بوا ان فير، شربت كاس. انت نورمالمون ما كتشربش لو فير مي كتشرب داك لو او لا لو لي اللي كاين نورمالمون في لو فير. الوغ لورسكون دي باغ اكزومبل جو بوا ان فير، هنا كنقصد بان جو بوا لو كونتوني اللي كاين ا لانتيريور دو فير، يعني المحتوى اللي كاين في الكاس. اولا كاين واحد ليكزومبل اخر باغ اكزومبل كنقولوا مثلا لا طابل 8 مثلا، طاوله رقم 8 سامباسيون. دونك داك الطبله رقم 8 كتنتظر. الطبله ما كتنتظرش نورمالمون، مي هنا بغينا نقولوا لي جون دو لا طابل 8 سامباسيون. دونك الناس اللي كاينين في الطبله هما اللي كاين. دونك هذه هي لا ميتونيمي. نشوفوا دابا لا بيريفراز. لا بيريفراز الدور ديالها سي رومبلاسي ان مو، حتى هي كنعوضوا كلمه باغ اون اكسبرسيون كي لو ديفيني، كنعوضوا كلمه بعباره اللي كتعرفها. باغ اكزومبل عندي واحد الكلمه اللي هي لو ليون، نقول لك انا شنو كيمثل لك لو ليون؟ غتقول لي لو ليون سي ان انيمال، سي لو روا دي زانيم، هو ملك الحيوانات، لو روا دو لا فوري. دونك هنا خديت واحد ليكسبرسيون وعوضات ليا المعنى ديال واحد الكلمه، اولا عوضت واحد الكلمه بون اكسبرسيون اللي كتكون ان بو لونغ. هكا غنكون وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو. كنتمنىكم تكونوا استوعبتوا وفهمتوا معنا الدرس. نتلاقاو ان شاء الله في اون اوتر فيديو. قبل ما نخليكم بغيت نقول لكم اللي مازال ما اشتركش في لاشين يتابونا معنا وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا معنا، وديروا جيم لا فيديو الا عجباتكم. دونك à la prochaine vidéo ان شاء الله. Prenez soin de vous. À très bientôt.